السلام عليكم، واش راكم؟ لاباس؟ طيبين منورين؟ الحمد لله. تحياتي سيدي سيداتي محدودة حديدة essentiel ونموت عليكم. اليوم عندي لكم وصفة كارانطيطة، كي يطلع كارانطيطة، كي يطلع الكيران، كي يطلع الحامي، كي يطلع الكبدة البيضاء. لكم طريقة سهلة كاع تاع المحلات. Bon، نسحقو 2 كيلات حليب، هذه وحدة هذه زوج، نسحقو كيلة ما، نسحقو كيلة كارانطيطة، ونسحقو مغرف كبيرة ملح ومغرف كبيرة كمون، ونسحقو فنجان يكون شوية كبير زيت والهريسه. كارانطيطه بلا هريسه ما عندي ما نحكي لك. نديرو الكيله تاع الكارانطيطه تاعنا هي الاولى، نزيدو معاها الكيله تاع الماء ونخلطو. حبو تخلطو بال fouet ولا بال bras كيما حبيتو. نديرو كل كيله وحدها ونخلطو باش ما تكورش. نزيدو الكيله الاولى تاع الحليب ونخلطو، نزيدو كيله الزايدة تاع الحليب. هكا ندير 2 كيلات حليب وكيلة ماء، وانتوما اللي عنده اللحظة يدير 3 كيلات ماء ويدير من 3 مغارف حتى 4 مغارف لحظة. نزيدو نديرو الكمون تاعنا، دوك نديرو كلش على جهة، نديرو الملح ونديرو الزيت تاعنا فنجان ونخلطو، سهلة ماهلة. هذه كارانطيطة تاع المحلات. نجو تاع البيض، كي ديري لها البيض دير القشرة التحتانيه من تحت ال couche الخشين. تسمى حنا ما نديرولهاش البيض، même البيضة غالية، soit 2040 دورو. نعمرو في ال plat تاعنا ونديروها طيب. سيدي وسيداتي، سهلة مهله. سيدي وسيداتي، généralement تشد ساعة طياب، نرموها في ال cuisinière ونخلوها طيب ساعه. بعد ساعة رانا نجيو. هاي طابت كارانطيطه تاعنا، نطفيو عليها ونحيوها. طيب كارانطيطة تاعنا، واش نحكي لك واش نخلي لك، جات بالطباع. الله الله، شو الوجه، الله الله. هاي وجدت كارانطيطة تاعنا، واش نحكي لك واش نخلي لك، بالطبع هاي ماشي داير هذيك القشرة التحتانية، جات قانون تاع المحلات. واللي ما جاش للبليده وما كلاش كارانطيطة تاع حمي تاع عمي سيدي احمد راهو مراطي. والموت عليكم، كارانطيطة قانون. هيا حامي حامي وبصحتكم.